المزمور الثاني والثلاثون، قصيدة لداود. طوبى للذي غفر اسمه وسترت خطيته، طوبى لرجل لا يحسب له يهوى خطية ولا في روحه غش. لما سكت بليت عظامي من تأوهي اليوم كله، لأن يدك ثقلت علي نهارا وليلا، تحولت نضارتي إلى جفاف حر الصيف. سلاه، أعترف لك بخطيتي ولا أكتم اسمي، قلت أعترف ليهوى بذنبي وأنت رفعت آثام خطيتي. سلاه، لهذا يصلي لك كل تقي وقتما يجدك، فلا تصيبه غمارة المياه الكثيرة. أنت ستر لي، من الضيق تحفظني، بترنم النجاة تحوطني. سلاه، أعلمك وأرشدك الطريق التي تسلكها، أنصحك عيني عليك. لا تكون بلا فهم كفرس أو بغل الذي لا يطيع إلا إذا ضبط باللجام وقيد بالحبل. كثيرة هي أوجاع الشرير، أما المتوكل على يهوى فالرحمة تحيط به. افرحوا بيهوى وابتهجوا أيها الصديقون، واهتفوا يا جميع مستقيمي القلوب.